Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc مرحبا بكم اليوم غادي نشوفوا واحد لا فيديو جديده خاصه بالدرس ديال لا سوبوردوني دو كونديسيون. هاد لو كور هذا كان تحت الطلب ديال لا بلوبار ديال لي زيليف، هو كيتعد من لي كور لي بلوز امبورطون اللي خصكم تركزوا عليهم بزاف سورتو في ليكزامان ريجيونال. وهاد لو كور هذا كيعتمد بزاف على لا كونجوغيزون. دونك كيف ما كتشوفوا في الطابلو خص تكون ديجا كتميتريزي لا كونجوغيزون دو بريزون دو لانديكاتيف، لو فيتور سامبل، لامبارفي، كونديسيونيل بريزون، بلوس كو بارفي، كونديسيونيل باسي. وكاين واحد لا ريغل اللي غنحتاجو فيها حتى السوبجونكتيف بريزون. هاد لي طون هادو كاملين ديجا الا رجعتوا قبل هاد لا فيديو هادي غتلقاوهم مشروحين، يعني كل طون وشنو خصك تعرف لي تيرمينيزون ديالو اكسيتيرا مع لي جروب مع لي فيرب اكسيتيرا. صافي. دونك كنصيحه قبل ما تشوف هاد لا فيديو هادي راجع لا كونجوغيزون، اما لو كور غادي نشرحو غتفهمو، ولكن كتبقى لابليكاسيون ديال لا كونجوغيزون، يعني فاش غتبغي تطبق خصك تصرف لي فيرب. سكيفي خصك ضروري تمشي تراجع هاد لي كور ديال لا كونجوغيزون، عاد تفرج في هاد لا فيديو باش تستافد اكثر وما يكونش عندك مشكل. دونك لا سوبوردوني دو كونديسيون بحال لي سوبوردوني اللي شفنا من بعد. دونك لا كونديسيون اون عرب هو الشرط. دونك هو الشرط. pour exprimer une condition باش نعبر على الشرط كنستعملوا plusieurs moyens, plusieurs subordonnants. وشنو هو السوبوردونون اللي مهم بزاف؟ هو السوبوردونون سي. دونك سي c'est un subordonnant qui exprime la condition. en arabe سي هي إذا. دونك هاد سي فيها بزاف ديال الحالات. مزيان، قبل ما نشوفوا هاد الحالات هادو ونشرحوهم ناخذوا واحد ليكزامبل ونبنيو عليه يعني لو كور ديالنا باش تفهموه مزيان. دونك عندنا دو فراز هكا كيعطيونا في التمارين. عطاونا الجمله الاولى tu travaillais bien والجمله الثانيه tu réussir. عطاونا لي دو فيرب ان انفينيتيف ما مصرفينش، دونك انا اللي غنصرفهم. ثاني حاجه شنو المطلوب مني؟ غادي ندخل هاد سي على هاد لي دو فراز باش تولي عندنا اون سول فراز. دونك اون عرب قلت لك tu travaillais bien تخدم مزيان، tu réussir تنجح. دونك شكون هي الجمله هنا اللي فيها الشرط اللي فيها لا كونديسيون؟ هي الجمله الاولى tu travaillais bien. علاش؟ حيت اون عرب غادي نقول لك الا خدمتي مزيان غادي تنجح، ماشي غتخدم مزيان الا نجحتي. دونك هنا سي ما غاديش ندخلها على تو ريوسير، غندخلها على سي tu travaillais bien، يعني سي ها البلاصه ديالها مع الجمله الاولى. هذه نورمالمون سي اون كونديسيون، هذا سي ان في، هذا الحدث هذا تو ريوسير، هذا لو فيت ديال لا ريوسيت ديال النجاح ما يمكنش يتغياليزا، ما يقدرش يتحقق حتى يتحقق هذا الشرط هذا. دونك لا ريوسيت غادا تكون ا كونديسيون كو يتحقق هذا الشرط هذا. دونك الجمله اللي كيكون فيها الشرط هي اللي كندخلوا عليها سي. لا بلوبار ديال لي زيكزيرسيس كيكون عاطيك هو الجمل جامعهم بسي فيها سي، كيعطيك غير تصرف لو فيرب. داكوغ، يعني ماشي نتوما اللي كتدخلوا سي. دونك يعطيكم لي دو فراز ديجا فيهم سي، نتوما خصكم غير تصرفوا. كتقول لي القاعده انه سي لا فراز اللي كتكون معها كتسمى لا سوبوردوني، يعني هاد الجمله هادي راه هي السوبوردوني، هي هادي سي تو ترافاي بيان، هادي هي لا سوبوردوني دو كونديسيون. وهادي اللي ما فيهاش سي راه هي لا برينسيبال. هادشي راه شرحناه شحال هادي. مزيان، القاعده الاولى شنو كتقول؟ الا كان لو فيرب ديال لا سوبوردوني في البريزون، لو فيرب ديال لا برينسيبال خصو يكون في الفيتور سامبل. Si le verbe de la subordonnée est conjugué à l'imparfait, إذا كان هذا مصرف à l'imparfait، فالثاني ديال la principale خصو يكون في الكونديسيونيل بريزون. القاعدة الثالثة كتقول إذا كان لو فيرب travailler مصرف في البلوس كو بارفي ديال subordonnée، خاص لو فيرب ديال la principale اوتوماتيكمون يكون في الكونديسيونيل باسي. دونك هنا كاينه علاقة كتجمع البريزون مع الفيتور، l'imparfait مع الكونديسيونيل بريزون، بلوس كو بارفي مع الكونديسيونيل باسي. هاد الطابلو خصك تكون حافظو، باش ما غيعطيش لك في التمارين انت خصك تكون عارف. عاد ندوزو لابليكاسيون نشوفوا دابا التطبيق ديال الحاله الاولى. دونك هاني دخلت سي للجمله الاولى. مزيان، دونك الماجيسكول غيكون عندنا غير في الاول. دونك هنا طياتو لي مينيسكول. مزيان، ترافايي غادي نصرفو في البريزون حيت هو لو فيرب ديال سوبوردوني. لو فيرب ترافايي سي ان فيرب دو بروميير جروب او ار. غنحيدو او ار ونزيدو ES, ONS, EZ, ENT. Donc je travaille E, tu travailles ES, il travaille E, nous travaillons ONS, vous travaillez EZ, il travaille ENT. Donc هذه هي la terminaison ديال
le présent. Donc on a tu, donc je vais dire ES. Donc si tu travailles, on كمل الجملة ديالي bien, donc tu غتولي T minuscule. حيت هاد les deux phrases غنجمعوهم في جملة وحدة، تولي عندنا une phrase complexe. دابا صرفت هذا في البريزون، فوالا. ضروري ومؤكد réussir ما غيكونش في الكونديسيونيل باسي، ما غيكونش في الكونديسيونيل بريزون، خصو يكون في الفيتور simple. Donc la terminaison ديال الفيتور simple c'est AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. هذه la terminaison ديال البريزون premier groupe، هذه la terminaison ديال الفيتور simple. Donc حنا عندنا tu، donc غنزيدو AS. غير هو الفيتور سامبل شنو كيقولنا؟ كنخليو لو فيرب كامل، يعني ما كنحيدو لا اي ار لا والو. دونك غتولي عندنا ريوسيغ كلها ونزيد عليها اس. دونك جو ريوسيغي ا اي، tu réussiras à s، il réussira à، nous réussirons، vous réussirez، ils réussiront. دونك هنايا غادي نزيدو ا اس. الجمله ديالنا غتولي دونك لو فيرب réussir au futur simple. Si tu travailles bien, tu réussiras. إلا خدمتي مزيان غادي تنجح. دونك ديجا عندنا معنى هنايا. دونك هاد الجملة هادي هي subordonnée de condition. وهاد لا فراز هادي tu réussiras هي لا principale. فوالا. دونك نشوفوا الحالة الثانية. On va conjuguer le verbe de la subordonnée à l'imparfait. Automatiquement, le verbe réussir doit être conjugué au conditionnel présent. Donc, il a travailler في l'imparfait, réussir ce comme le conditionnel présent. Donc, je vais vous dire si tu. شنو هي القاعدة ديال الكونديسيونيل pardon ديال l'imparfait. Donc, كنحيدو ER le verbe. Donc, كيبقى عندنا le radical travail. هيا. وكنزيدو لا terminaison AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. Donc حنا في tu غنزيدو AIS. Donc si tu travaillais AIS bien, si tu travaillais bien, tu le verbe réussir. Donc, صرفنا le verbe travailler à l'imparfait, réussir ديال البرينسيبال غيكون في الكونديسيونيل بريزون. شنو هو الكونديسيونيل بريزون؟ بحال الفيتور سامبل. كترجع لو فيرب اللي او فيتور سامبل كتاخذ لو راديكال ديالو، يعني كتحيد داك اس، غتاخذ هذا وغادي تزيد عليه لا terminaison de l'imparfait. Donc, c'est quoi le conditionnel présent? C'est le radical de futur simple. يعني إلا كان premier groupe كتاخذو ب ER، إلا كان deuxième groupe كتاخذو ب ER. يعني لو فيرب كامل وما كتزيدش عليه لا تيرمينيزون ديال الفيتور، كتزيد لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. بحال مثلا ريوسير الا بغيت نصرفو في الكونديسيونيل بريزون نقول جو ريوسيغي ا اي اس، تو ريوسيغي ا اي اس. دونك تو ريوسيغي افيك ا اي اس à la fin. دونك هنا شنو درنا؟ صرفنا هذا à l'imparfait. Automatiquement le deuxième doit être conjugué au conditionnel présent. نشوفوا دابا الحاله الثالثه هي اللي شويه صعيبه. علاش؟ حيت عندنا لي طون كومبوزي لو بلوس كو بارفي لو كونديسيونيل باسي. دونك في هذه الحاله هذه غادي نصرفوا ترافايي في البلوس كو بارفي وغادي نصرفوا ريوسير في الكونديسيونيل باسي. باش نعرف شنو هو البلوس كو بارفي. البلوس كو بارفي كيكونوا فيه دو مو، جوج ديال الكلمات. سي ان طون كومبوزي. كونديسيونيل باسي حتى هو كيكون فيه دو مو، جوج ديال الكلمات، حتى هو كومبوزي. شنو هو البلوس كو بارفي؟ هو يا اما كنصرف اتر او لا افوار، واحد فيهم. فين؟ في هذا اللي فوق منه في لامبارفي. الكونديسيونيل باسي شنو هو؟ حتى هو بحالو كنصرفوا اتر ولا افوار لي زوكسيليير. فاش؟ في هذا اللي فوق منه كونديسيونيل بريزون. وشنو الكلمه الثانيه؟ كنزيدوا لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي عندنا. يعني الا كان فيه او ار كنديروا او اكسون، الا كان دوزيام جروب اي ار كنديروا اي. مزيان. دونك غندخلو سي. ها هي. دونك واخا بلوس كو بارفي ما غاديش يخلاك، يعني ما فيهش مشكل، يكفي انك تكون حافظ غير القاعده. بون لو فيرب ترافايي يا اما تصرف اتر ولا افوار في لامبارفي.
travailler كيتصرف مع l'auxiliaire avoir. الا رجعتوا لي فيديو ديال لا كونجوغاسيون عطيتكم لا فامي ديال être. لي فيرب اللي كيتصرفوا مع être بحال aller, entrer, sortir, les verbes de mouvement اللي فيهم الحركه. Le verbe travailler, ce n'est pas un verbe qui se conjugue avec être, donc il se conjugue avec avoir. On se avoir l'imparfait, j'avais, tu avais. Donc tu avais, l'imparfait, je n'ai AIS. On se avoir à l'imparfait, je n'ai d'abord. Le participe passé de travailler ou travailler, accent. Donc il a pris le verbe travailler, mais les personnes, au plus que parfait. J'avais travaillé, tu avais travaillé. Il avait travaillé, nous avions travaillé, vous aviez travaillé, ils avaient travaillé. Bien, donc si tu avais travaillé, au plus que parfait, bien. La deuxième phrase, son verbe, les rois, réussir, on va dire le conditionnel passé. Réussir, où est-ce qu'il s'arrête à être ou à avoir? Bien sûr, à avoir. La plupart des verbes qu'on s'arrête à avoir. Regardez les verbes li. Attachez-vous à la vidéo اللي قبل هما اللي كيتصرفوا مع être. Donc غنصرف avoir فاش في الكونديسيونيل بريزون يعني être ou avoir ديال بلوس كو بارفي في l'imparfait و être ou avoir ديال الكونديسيونيل باسي كنصرفهم في الكونديسيونيل بريزون. Donc être au conditionnel présent هو je serai, tu serais, il serait. Avoir, j'aurais, tu aurais, il aurait. Donc هنا غادي نقولوا tu aurais باش غتسالي AIS. Quel est le participe passé du verbe réussir? Réussir, c'est un verbe du deuxième groupe. Donc, son participe passé IR, donc IR devient I. Donc, à tous les adna, tu aurais réussi. À tous les adna, le genre là. Si tu avais travaillé bien, tu aurais réussi. Donc, la subordonnée de condition, هي الجملة الأولى. Et la principale, هي الثانية. Donc, صرفنا avait travaillé le plus que parfait, automatiquement le deuxième verbe se compte le conditionnel passé. Très bien. Donc, واحد الملاحظة si راه ماشي ديما كتكون au début de la phrase يعني ماشي بالضرورة تكون في الأول ديال الجملة نقدروا نلقاوها au milieu. إلا بغيت نديرها au milieu غنشد هاد لا برينسيبال هادي ردها هي الأولى. وسي مع الجمله الاولى وردها هي الثانيه. دونك شنو غادي نقولوا tu réussis غتولي هي الاولى si tu travailles bien غتولي هي الثانيه. فوالا شنو غتولي عندنا الجمله نقولوا tu réussiras si tu travailles bien. غنولي نمشيو من هنا لهنا يعني لا برينسيبال غتولي هي الاولى سوبوردوني هي الثانيه. هنا عاوتاني غادي نقولوا tu réussirais si tu travaillais bien. هنا غنقولوا tu aurais réussi si tu avais travaillé bien. يعني سي ماشي بالضروره تكون او ديبي المهم كتكون مع الجمله اللي فيها لا كونديسيون. سي بون. دابا غادي نشوفوا لي زوتر مويان كي اكسبريم اوسي لا كونديسيون. الوغ نشوفوا لي زوتر مويان اللي من غير سي اللي كنا شفنا قبيله. سي هي اللي فيها لي ديتاي بزاف اما لي زوتر مويان خصك تحفظها كل واحد شنو فاش كتصرف لو فيرب من وراه. دونك الا استعملنا او كا او نغا في حاله ما او كا كنديروا وراها لو فيرب في الكونديسيونيل بريزون. تبع معايا في هذا ليكزامبل هذا او كا او tu révisais tes leçons tu réussirais. دابا هاد لو في هذا باش يتحقق خاص يتحقق هاد الشرط هو الاول. دونك لا فراز اللي فيها لا كونديسيون هي هذه. دونك لا سوبوردوني دو كونديسيون هي تراجع الدروس ديالك يعني في حالات ما راجعتي الدروس ديالك عاد تقدر تحقق هذه القضيه هذه. نقدروا نقولوا هنا كاينه ليبوتيز يعني هنا بحال عطيتك واحد الفرضيه قلت لك شوف الا في حالات ما راجعتي الدروس ديالك عاد غادي تنجح. واش غادي تنجح سيغمون؟ لا يعني هنا كاين واحد الاحتمال. بون هذه لا سوبوردوني دو كونديسيون هذه لا برينسيبال. انا اللي كيهمني هو انه لو فيرب اللي من وراه او كا او خصو يكون في الكونديسيونيل بريزون. شنو هو الكونديسيونيل بريزون؟ تو سامبلومون لو راديكال دو فيتور سامبل بلس لا تيرمينيزون دو لامبارفي. كناخذوا لو راديكال ديال فيتور. شنو هو لو راديكال ديال فيتور؟ الا كان لو فيرب في او ار كتخليه ب او ار ديالو. الا كان فيرب دوزيام جروب اي ار كتخليه ب اي ار ديالو. الا كان تخوازيام جروب راه كتخليه كامل اولا كاين دي كا اكسيبسيونيل بحال اليك ولا ايغي بحال فولوار فودغي هادو تحفظهم. بون هنا غيفيزي بروميير جروب غنخليه ب او ار. دونك سي كوا لو كونديسيونيل بريزون؟ لو راديكال دو فيتور بلس لا تيرمينيزون دو لامبارفي ا اي اس. دونك هذا دابا راه مصرف في الكونديسيونيل بريزون. غتولي عندنا الجمله او كا او tu réviserais tes leçons tu réussirais. نشوفوا الحاله الثالثه
à condition que, pourvu que, pour peu que هادو كيعنيو بشرط ان حتى هي من الادوات ديال الشرط ديال لا كونديسيون. الا لاحظتي كلهم فيهم كو دونك كيتبعهم لو مود سوبجونكتيف. كنصرفوا لو فيرب اللي كيكون ورا هادو في سوبجونكتيف. لا بلوبار ديال لي زيكزامبل كتلقاو ا كونديسيون كو هي اللي كتكون بزاف. دونك كنصرفوا لو فيرب. دونك هنا بلا ما نقرا الجمله بلا ما نفهمها عندي ا كونديسيون كو دونك جو دوا كونجوغي لو فيرب être au conditionnel au subjonctif présent. نقرا لا فراز ديالي je t'achèterai un cadeau. غنشري الكادو ولكن ماشي اجي نشري الكادو كاين واحد الشرط à condition que tu être gentil avec ta sœur. الا كنتي لطيف او ظريف مع الاخت ديالك او لا تعاملتي بلطافه مع الاخت ديالك. دونك كاين واحد الشرط عادي يقدر يتحقق هذا لو فيت داشتي ان كادو. مزيان نصرفوا دابا لوكسيليير être في السوبجونكتيف. مزيان دونك لو فيرب être au subjonctif راه كاين فيديو خاص بالسوبجونكتيف بريزون تقدروا ترجعوا له راني شارح فيه لوكسيليير être avoir premier groupe deuxième groupe حتى troisième groupe تفصيل ممل. L'auxiliaire être au subjonctif que je sois est que tu sois est qu'il soit t'es. Donc que tu sois شنو غتولي عندنا الجمله. دونك صرفت لو فيرب ديالي au subjonctif présent. Je t'achèterai un cadeau à condition que tu sois gentil avec ta sœur. نشوفوا وكاين واحد الملاحظه هنايا الفرق ما بين à condition que à condition de. فاش تكون عندي que subjonctif فاش تكون عندي à condition ولكن حدا دو كنخلي لو فيرب على الانفينيتيف. مزيان امتى كنديروا à condition que هاد الجمله شنو هو السوجي ديالها جو الجمله شنو السوجي ديالها تو. دونك فاش كيكونوا عندنا دو سوجي كيكونوا عندنا جوج ديال الفاعل كيفاش دايرين مختلفين دو سوجي ديفيرون كنستعملوا لو مود سوبجونكتيف يعني كنستعملوا à condition que. الا كان عندنا لو ميم سوجي tu réussirais à condition de tu réviser tes leçons. راه كاينه تو هنا وتا هنا راه كاينه تو. دونك في الحاله اللي كيكون عندنا لو ميم سوجي كنستعملوا ماشي à condition que كنستعملوا à condition de. هنا فاش كيكون عندنا لو ميم سوجي يعني ما بين البرينسيبال والسوبوردوني كيكون عندنا لو ميم سوجي. اصلا هما كيكونوا عاطينكم الجمله داخله فيها ا كونديسيون كو ولا داخله فيها ا كونديسيون دو. انت كيقول كيصرف لو فيرب او كتب لو فيرب بلا فورم كونفونابل ديالو. ا كونديسيون دو عندنا نفس المعنى ديال ا كونديسيون كو هي بشرط ان اسهل قاعده في الدرس هي هذه. اون فوا تشوف ا كونديسيون دو هو كيعطيك لو فيرب ما مصرفش كتحيد لي بارونتيز وتخليه ما مصرفش. علاش؟ حيت ا كونديسيون دو كيتبع الانفينيتيف. Tu réussirais à condition de كيفاش خصو يكون لو فيرب لي après à condition de à l'infinitif. دونك كنخلي réviser avec er à l'infinitif. وشنو غادي نقولوا في هذه الحاله هذه؟ tu réussirais غتنجح à condition de réviser tes leçons بشرط الا راجعتي الدروس ديالك. هكا غادي نكونوا نهينا الدرس ديالنا. الحاله اللي فيها شويه ديال الخدمه راه هي سي. ما هاد الحالات هادو راهم بساط بزاف. ندوزو دابا ان اكزرسيس d'application. Exercice, donc la question c'est conjuguer les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. Pour les modes نقدر نستعمل اما l'indicatif يا اما le conditionnel يا اما subjonctif. كاين 3 مود اللي كنخدموا بهم في لا كونديسيون. وبالنسبه لي طون راه عندنا 7 ديال لي طون اما لو بريزون فيتور سامبل امبارفait conditionnel présent plus que parfait conditionnel passé et le subjonctif présent. كنشوف اولا قبل ما نصرف اي فيرب كنشوف كال لو موين اوتيليزي. دونك في الجمله الاولى عندنا سي. مزيان ديما ملي تكون عندنا سي نسطروا على فين هي سوبوردوني وفين هي لا برينسيبال. دونك الجمله اللي فيها سي سي فو agissez vite هذه هي سوبوردوني. Vous pouvoir sauver cet espace vert, c'est la principale. مزيان حنا شفنا في القاعده ان سي كاين 3 الحالات يا اما présent futur simple يا اما l'imparfait conditionnel présent يا اما plus que parfait conditionnel passé conditionnel présent. مزيان ديما هما كيعطيونا فيرب مصرف وفيرب ما مصرف باش انت تعرف لوطخ فاش خصك تصرفو. اللي مصرف هو اجيسي واللي ما مصرفش هو بوفوار. دونك هادو عندهم علاقه مع بعضياتهم.
agissez ديال subordonné subordonné هما هادو البرينسيبال هما هادو دونك هذاك agissez اما يكون في البريزون ولا l'imparfait ولا plus que parfait ما يمكنش يكون plus que parfait فيه جوج الكلمات نشوفوا واش في l'imparfait ما عندناش اي او زد دونك يسالي ب او زد دونك نتصرف في البريزون يعني لو فيرب بوفوار فاش خصو يكون في الفيتور صافي دونك هذا في البريزون دونك هذا فاش خصو يكون في الفيتور simple. Le verbe pouvoir au futur simple ou au troisième groupe, le radical dialogue كيتغير كيولي pour avec deux R. شي راه كلشي شفناه في لي فيديو ديال لا كونجوغيزون s'il vous plaît راجعوا لا كونجوغيزون عاد شوفوا معايا هادشي. Donc le premier verbe de la subordonnée est au présent, le verbe de la principale doit être conjugué au futur simple. Je pourrais à I, tu pourras à S, il pourra à, nous pourrons. Vous pourrez EZ. Donc, on est au futur simple. La phrase de s'il portait des lunettes, il pourrait lire le texte. Voilà, donc شنو هو لو موين اللي عندنا سي مزيان غادي نسطر على فين هي السوبوردوني هي الاولى حيت عندنا سي في الاول ولا برينسيبال هي الثانيه مزيان شكون هو لو فيرب اللي مصرف واش ديال السوبوردوني نو ديال برينسيبال لو فيرب ديال البرينسيبال كنجي لهنا واش في الكونديسيونيل باسي سي ان طون كومبوزي فيه جوج كلمات هنا عندنا كلمه واحده واش في الفيتور سامبل نو عندنا اي تي شكون اللي كتكون فيه اي اس اي تي هو الكونديسيونيل بريزون يعني هذا راه مصرف في الكونديسيونيل بريزون alors le verbe de la subordonnée doit être conjugué à l'imparfait يعني هذا خصنا نصرفوا في l'imparfait القضيه دابا ساهله شنو غادي نديروا l'imparfait كنحيدوا ER وكنزيدوا AIT. Donc s'il portait des lunettes, il pourrait lire le texte. Donc le premier verbe à l'imparfait, le deuxième verbe au conditionnel présent. La phrase 3, les travaux reprendront à condition que vous donnez votre accord. مزيان شنو عندنا لو موين à condition que مزيان صافي à condition que كنصرف لو فيرب اللي وراه عندنا كو سوبجونكتيف الا كانت عندنا دو كنخلي الانفينيتيف دونك دوني خصو يكون في سوبجونكتيف مزيان quelle est la terminaison du subjonctif c'est ES IEZ ENT هذه la terminaison ديال subjonctif présent مزيان le verbe donner غادي نقولوا que je donne que tu donnes ES qu'il donne que nous donnions que vous donniez donc هنا باش يولي هذا في subjonctif présent نزيدوا له IEZ donc voilà راني صرفتو au subjonctif علاش صرفتو au subjonctif حيت قبل منه كاينه à condition que 4 au cas où vous prendrez ou bien prendre une décision, faites-le moi savoir. Donc, on a le moyen utilisé, on a au cas où. Au cas où, qui est le conditionnel présent. شنو هو le conditionnel présent quand on a le radical du futur simple. Le radical du futur simple de prendre, on va prendre avec R. Quand je prendrai, tu prendras, il prendra. Le futur simple. Il a besoin de conditionnel présent quand on a la terminaison du futur, bien l'imparfait. Je prendrai AIS, tu prendrais AIS, il prendrait AIT, nous prendrions IONS, vous prendriez IEZ. Donc, ça reflète le verbe au conditionnel présent. Pourquoi? Parce que le verbe au cas où. La dernière phrase, s'il n'avait pas plu, le match pouvoir se jouer. S'il n'avait pas plu, le verbe pleuvoir, le match pouvoir se jouer. يقدر يتلعب مقابل. Donc شنو هو لو موين اللي عندنا هنايا سي سوبوردوني هي الجمله الاولى لا برينسيبال هي الجمله الثانيه مزيان شكون اللي مصرف لو فيرب ديال سوبوردوني هو اللي مصرف افي بلو حيد نو با باش ما تدوخش افي بلو ديال سوبوردوني واش في البريزون لا بريزون كتكون فيه كلمه واش لامبارفي نو لامبارفي كتكون فيه كلمه دونك هذا راه بلوس كو بارفي لوكسيليير افوار لامبارفي بلوس لو بارتيسيب باسي دونك هذا شنو هو راه مصرف البلوس كو بارفي اذا هذا فاش خصو يتصرف كونديسيونيل باسي يعني في الحاله الاخيره مزيان يعني خصو يكون في الكونديسيونيل باسي بوفوار في الكونديسيونيل باسي شنو هو الكونديسيونيل باسي قلنا بان الكونديسيونيل باسي سي ان طون كومبوزي كنصرفوا être ولا avoir في الكونديسيونيل بريزون
pouvoir كيتصرف مع être ولا مع avoir كيتصرف مع avoir donc ما نقولوش serait غنقولوا aurait donc le match aurait a été. Quel est le participe passé du verbe pouvoir? C'est pu. Donc قاعدة ديال conditionnel passé هو l'auxiliaire être ou avoir au conditionnel présent plus le participe passé du verbe. Le participe passé du verbe pouvoir c'est pu. Donc غتولي عندنا الجملة s'il n'avait pas plu le match aurait pu se jouer. Donc إلا ما صبات الشتا le match يقدر يتلعب. دونك هكا غنكون وصلنا لا فان ديال هاد لا فيديو حاولنا نشرحوا كاع لي كا ديال لا سوبوردوني دو كونديسيون او ميم طون في شاك فراز كنت كندير رابيل ديال لا كونجوغيزون باسكو اغلبيه ديال لي زاليف عارف بانك تعانيو من لا كونجوغيزون ولكن الا مشيتو معايا بهذا السيستيم اللي كنقول لكم رجعوا لي فيديو ديال لا كونجوغيزون حاولوا تميتريزيو لا كونجوغيزون مزيان اجي لو كور ما يكونش عندك مشكل ان شاء الله كيف ما كتشوفوا لو كور راه تري فاسيل بشرط انك تكون كتميتريزي لا كونجوغيزون. نتمنى نكون وصلت لكم هذا لو كور مزيان كنحاول نشرح بطريقه اللي يقدر يفهمني بها اي واحد كيف ما كان المستوى ديالو. غادي يكونوا تمارين ديال لي سوبوردوني تمارين ديال الدعم غيكونوا موحدات غيكونوا بزاف ديال الامور مي الى نتوما تعاونتوا مع لاشين ديالنا دونك كنتمنى هاد لا فيديو هادي تبارطاجيوها في كاع لي جروب اللي كتعرفوها مع كاع التلاميذ اللي كتعرفوا منها نيت تعمل فائده مع التلاميذ ومنها نيت كدعم لينا حنايا وتوصلوا لنا لا فيديو بوركوا با لواحد 500 لايك ولا 1000 لايك وحنا ان شاء الله بالدور ديالنا غادي نزيدوا نعطيوكم اكثر واكثر. دونك كنتمنى نتلاقاو يعني ان شاء الله في نوتر فيديو جديده ان شاء الله مع لي كور الماجيين. تهلاو لي فراسكم بزاف اي